السلام عليكم الالمازات الغزالات ديالي، اخباركم؟ كي دايرين؟ هانيين مهنيين؟ غبرت عليكم اختي غبرة وحده مده هادي ياكو. المهم كنت عطله الكبيدات ديالي ومازال العطلة ديالي، لان حتى انا خديت شهير ديالي. انا حتى دخلتوا نتوما من العطلة عاد خرجت انا عطله، مشيت تبحرت كل شيء وجيت دابا كنقاد اموري. المهم هذا الفيديو هذا بغض النظر انني توحشتكم، بغض النظر على اي حاجه، جيت نطمنكم عليا الكبيدات ديالي. وبزاف ديال البنات عقلتوا البنات فاش درت la vidéo ديال انني كنت مريضه، وبزاف ديال البنات الله يكثر خيرهم ولهلا يوريهم باس ولهلا يوريهم ضر اللي تعاطفوا معايا في ذاك الوقت هذاك، OK، ودعاو لي بكل خير. كنتمنى ربي يعطيكم كل خير في وليداتكم، في صحيحتكم، في اللي كتمناو. وكاين واحد بين قوسين منهم اللي تشفى، منهم اللي داروا تا فيديوهات كيلوحوا في شي هضره وفي شي تخربيق. فكنقول لكم ان الله جبار رحيم، OK. انا جايكم الهضرة الكبيدات ديالي. المهم بغض النظر على اي حاجة وباختصار الكلام باش ما نطولش عليكم، انا اليوم كانت عندي ال biopsie البنات. ما حفظت لكم هذه الكلمه، تغفر لي ربي. البنات اللي كانوا كيسولوني في اللايفات راهم عارفين هذه الكلمه، انا ما كتبغيش تنطق لي ال biopsie على صدري البنات، لانه كان عندي ما كانوش عندي سميتهم ديال الهرمونات، les kystes كيقولوا لهم ياكو، les kystes، OK، ديال الهرمونات. ما كانوش عندي داك الكيوسه ديال الهرمونات، لا انا كانوا باغيين يعرفوا. يعني درت تجميع اللي قالوا، درت الماموغرافيا، درت l'échographie ثلاثة المرات، درت كل شيء. يعني بقات ال biopsie باش يعرفوا واش maligno ولا benigno. الله يبعد عليكم كل شر المرض، OK. فاليوم كانت عندي ال rendez-vous كان طويل بزاف البنات، فمشيت خلصتها ب 200 اورو، OK، خلصتها ب 200 اورو باش عطاوني ال rendez-vous اليوم ل 18. انا كي جلست عطله مشيت شديت ال rendez-vous وخلصت كلشي، مشيت تبحرت وجيت، وعاد اليوم كان عندي ال rendez-vous، OK. ف شنو بغيت نقول لكم؟ رد سنيسلتي حيت قالت لك حيديها حيت قلبتني مزيان. المهم باختصار الكلام ما داروليش biopsie البنات، لان الطبيبة فاش دخلت عندها جابت ال cartella ديالي وكتقلب فيها وهذه، وبقات كتسول وتقيد شي تخربيق، وهي تقول لي شنو رايك بغيت ندير لك l'échographie قبل ما ندخل، قبل ما ندوز ندير لك ال biopsie، OK. قلت لها انا راني مخلصة ال biopsie. قالت لي ماشي في الخلاص، قالت لي انا كنقول لك بغيت انا ندير لك l'échographie قبل ما ندخلوا لداخل نديروا ال biopsie. بقيت كنشوف فيها، قلت لها OK. قنعتني بصراحه. قلت انا لان انتم عارفين ال biopsie كيفتحوا شوية وكيدخلوا بداك اللي برا ولا ما عرفت. المهم انا البنات كانوا شرحوها لي، قلت لها OK. البنات دارت l'échographie، كتقلب وتعاود لدرجة انها قلبتني كاملة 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 لواحد الدرجة ما تتصوروش، بقوت اللي دخلها الخلل وكتقلب في الوراق. الحمد لله بجهد الله سبحانه وتعالى عز وجل اللي عمره ردني وعمره كسرني وعمره، الحمد لله. واي ابتلاء من عند الله انا كنقول عليه الحمد لله وكنفرح لان ربي ابتلاني، لان ربي كيعرف شكون يبتلي، OK. وهاد الهضرة موجهة لهذوك اللي تشفاو فيا فاش كنت قلت مريضه واللي داروا عليا الفيديوهات بطريقتهم. كنقول لكم حسبي الله ونعم الوكيل وربي كبير، OK. والبنات اللي تعاطفوا معايا في ذاك الوقت ودعاو لي بكل خير، كنقول لكم كبيدات ديالي لهلي يوريكم شر. الحمد لله البنات بحال اللي كنت كنكذب، حتى حاجة ما بقات. تصوروا ان الطبيبة دخلها الخلال، دارت لي l'échographie وعاودتها وقلبت وفلات، كتقلب في ال cartella وكتشوف السنتيمات اللي كانوا عندي حتى حاجة ما بقات البنات، حتى حاجة ما بقات نهائيا. وعيطت لطبيبه اخرى وجات وكيقلبوا فيا بجوج. راني كنعاودها لكم، انا راه جاتني البكيه تما قسما بالله. ربي راه كبير، ربي عز وجل حرام واش كيخلي عبدو اللي كيلتجئ له ويتضرع له. راه البنات قسما بالله عرفتي انا راه ما بقيتش عرفتي كنترعد. قلت لها دابا ما غنديرش les biopsies؟ قالت لي non، قالت لي انا مازال كنبغي نعرف نفهم. عرفتي كتقلب وتعاود وتقلب وتعاود. في الاخر قالت لي guarda، قالت لي مالك non c'è più niente. انا غنقول لكم شنو كنت كناخذ دابا. كنت كناخذ البنات القسط الهندي، داومت عليه من نهار قالوها لي، لان انا صديقه ديالي كان فيها الخايب، OK، وكانت كتاخذ القسط الهندي. هذه نصيحة لوجه الله من عندي ليكم، القسط الهندي البنات جبار جبار جبار. زائد حاولي تقوي المناعة ديالك بالاكل الصحي وبالمكملات البنات. المكملات شنو هي؟ تشوفي الفيتامينات، ديري تحاليل ديالك بدقة، شوفي الفيتامينات اللي ناقصين في ذاتك، لان ملي كتكون شي انخفاض في شي مادة في ذاتنا فحتى المناعة ديالنا كطيح وما كتبقاش تحارب. القسط الهندي البنات جبار بمشيئة الله عز وجل والتضرع الله سبحانه وتعالى، OK. فكنقول لكم الحمد لله ما عندي حتى شي حاجة دابا، نحمد ربي ونشكره. هذه الاولى. الثانية البنات، خصني ندير واحد l'opération لانه هي كتقلبني، طاحت في حوايج اخرى. OK، la thyroïde ديال البنات او لا ال goitre كي كنسميوهم حنا، انا عندي من ديما، راكم عارفين عندي فيهم. دابا ملي غنمشي نجيب ال referto، دابا هادشي كلشي كنا كنهضروا حنا وكتقول لي وكتوريني وهذا. دابا ال referto بعد غدا ان شاء الله غادي نمشي نجيبو وغادي نوريه لكم حتى هو باش تعرفوا شنو كاين. المهم البنات، بالنسبة وهي كتقلبني داك المرة ما لقاو حتى شي، زعما ما وصلوش قلبوني ولا شي حاجه، باش نجيكم الصراحه. دابا وهي بقوة اللي ما لقات حتى شي حاجه، بقات كتقلب وتقلب، عرفتي، دوزت لي بيطاري، ظهري، يعني حتى لهنا حتى لهنا، عرفتي، كلشي كتقلب ديال بصح. ومشات كتقلب لي هنايا، قالت لي خاصك واحد l'opérazione صغيرة حيت عندي الولاسس في ال goitre البنات، خاصهم يحيدوا بحال اللي دارت عليهم العملية اختي. عندي ثلاثه، جوج هنا ووحده هنا، يعني خاصهم يحيدوا هادو. دابا ملي غنشد ال referto، الجواب ديالها هي مكتوب، غندير الطبيبة ديالي وغنتعمقوا في هذا الشيء هذا وندير داك l'opération صافي وحيدوا ان شاء الله باذن الله عز وجل. فهمتوني البنات؟ انا كنقول لكم راه vraiment vraiment ربي كبير، ربي كبير، ربي كبيرة البنات بجهد الله سبحانه وتعالى. وعمرك تخافي وتضرعي الله سبحانه وتعالى، كوني غير زوينة وقلبك زوين، ربي ما كيخيبش قسما بالله العلي العظيم البنات. OK، ونهاركم مبروك، والهلي يوريكم حبيباتي شي حاجة اللي تبكيكم، لان انا في ذاك الفترة هذيك ما نكذبش عليكم كان طاح عليا الضيم، املي بالله كبير وكنحمد الله على اي ابتلاء كيجيني الحمد لله. mais في داك الساعة البنات ما نكذبش عليكم، اي وحده في بلاصتي غتوقع لها. كنت واكل الدق من الداخل مزيان على ود ولدي، كنقول ولدي وانا بوحدي هنا وانا هذا، ولكن معايا ربي. عمرك يا ربي الحبيب ما خليتيني، عمر ربي الحبيب ما تخلى عليا، كيعطيني الابتلاء وانا كنشكرو عليه والحمد لله. ربي كبير البنات، ربي كبير. ومن هنا كنقول لكل واحد تشفى فيا في ذاك الوقت، حيت كانت واحد الخانزه حاشاكم دارت واحد الفيديو كتنص فيه، OK، زعما بحال اللي كتعاود على شي وحده mais ربي كبير، ربي كبير الحمد لله. راه ربي فاش كيبتلينا بشي حاجة كيعرف شكون كيبتلي، اما الوسخ كيخليه غادي في وسخو. الحمد لله يا ربي. ولهلي يوريكم الكبيدات شي حاجة اللي تضركم.